الآن مع التمرين الثاني. تسقط كرة كتلتها M كتساوي 20 كيلوغرام. إذا الكتلة M تساوي 20 كيلو 20 غرام، ماشي 20 كيلوغرام، إذا 20 غرام. سقوطا حرا، إذا عندي سقوط حر بدون سرعة بدئية، يعني في زيرو إيكال 0 متر سكوند مايزا، إذا بدون سرعة بدئية من نقطة علوها H، إذا H كتساوي لنا 16 متر على من سطح الأرض. أولا نمثل على شكل القوى المطبقة على الكرة. أولا تمثيل القوى المطبقة على الكرة خلال سقوطها الحر. بالنسبة للسقوط الحر قد ما كيتعلق غير بالمسار، لا من نقطة من طرقوش عالية من فوق لتحت ولا من تحت لفوق، ما كيهمش. السقوط الحر كيعني بأن الجسم كيتحرك وهو خاضع للوزن ديالو بي فقط. بقى مزيان، دابا تسمى السقوط الحر في هذه الحالة الجسم كيكون في حركة وخاضع للوزن ديالو بي فقط. نكتب بما أن الكرة في سقوط حر فإن القوى المطبقة عليها هي وزنها فقط. إذا الآن إذا بدأ حسابي أنا نتوالى سطح الأرض، نعتبر الكرة هنا، واحد ارتفاع من هنا هو ارتفاع H. مثلا الكرة هذه الآن فوق الحر نمثل لها القوة، الوزن عارفين بأنهم نقطة تتغير مركز الثقل، خد التأثير الرأسي والمنحدر ديال القوة نحو الأسفل. هذه هي الآن قالك احسب شغل وزن الكرة أثناء السقوط. إذا شفنا في الدرس ديال الشغل بأن الحساب ديال شغل الوزن أمر بسيط، فقط نشوف الجسم في حالة صعود أو في نزول باش نحدد الإشارة ونحدد الارتفاع بين نقطة الانطلاق ونقطة الوصول. السؤال الثاني حساب الشغل ديال بي. إلى هنا الجسم بي غتنزل من واحد النقطة الارتفاع ديالها اش كيساوي 16 متر عن سطح الأرض، إذا هي في حالة نزول. إذا الكرة الكرة في نزول، إذا الشغل ديالها بي، الشغل ديال الوزن بي يساوي لنا ام في جي اش. إذا ام عندنا هي 20 غرام، إذا 20 في 10 أس ناقص 3. جي شدة الثقالة عطاوها تما في الآخر ديال 8.8، و اش هو الفرق الارتفاع بين النقطة من تلقات الكرة والنقطة التي وصلت، إذا هي تشمل المنطقة الارتفاع ديالها 16 متر لسطح الأرض، إذا الفرق الارتفاع هو 16 متر في 16. إذا التطبيق العددي غتلقاو بأن الشغل الوزن هو 3.136 جول. هذا هو الشغل ديال الوزن في خلال سقوط الكرة من داك النقطة إلى ارتفاع ديال 16 متر إلى سطح. السؤال 3 الآن احسب الطاقة الحركية للكرة عند وصولها إلى سطح الأرض واستنتج قيمة سرعتها في هذه الوضعية. إذا طلبوا لنا نحسبوا الطاقة الحركية ديال الكرة فاش توصل لسطح الأرض. حنا بالنسبة للطاقة الحركية كنحسبوها بطريقة مباشرة، كنا عارفين الكتلة والسرعة، ولكن هنا كنشوف التتمة ديال السؤال هنا كيقولوا لي واستنتج قيمة سرعتها عند الوصول إلى هذه الوضعية. إذا ما عرفناش السرعة ديالها في الآخر ما نقدروش نحسبوها بالعلاقة المباشرة، هنا كنضطروا أننا ندوزو عبر مبرهنات الطاقة الحركية. هنا غندوز بمبرهنات الطاقة الحركية، سبق لي قلت بين مبرهنات الطاقة الحركية غنشوف نفس الطريقة اللي كنا نطبقها. أولا نحدد لحظتين، حتى جوج لحظات اللي غنطبقوا باعتبار مبرهنات الطاقة الحركية. هنا عندنا جوج ديال الحوايج، يا إما يكون كنبحث على الشغل ديال شي قوة اف، أو لا كنبحث على أس سي أو في شي لحظة. إذا كنت كنبحث على الشغل ديال شي قوة كيخصني نختار اللحظات بحيث أن السرعة يجب أن تكون السرعة عند اللحظتين معلومة. إذا كنعرف السرعة في الموضع الأول وعرفت السرعة في الموضع الثاني،
هنا في الحالة الثانية إذا كنت كنحسب أس باغي أس ولا فال، كيخصني هنا يجب أن يكون حساب شغل كل القوى ممكنا. إذا كنت غادي نحسب أس ولا فال كيخصني نكون عارف الأشغال ديال القوى كلهم باش نستنتج الطاقة الحركية ولا السرعة اللي مطلوبة مني. ولا إلا كنت مثلا بغيت نحسب من خلال مباراة الطاقة الحركية نلقى الشغل ديال شي قوة، هذا كيخصني نكون عارف السرعات باش نقدر نحسب الطاقات الحركية، وحنا خصها تكون مجهولة. هنا مطلوب منا تحديد الطاقة الحركية، إذا مطلوب منا نحددو أس ومن بعد نلقاو فال. إذا هنا خصني نكون عارف الشغل ديال القوى اللي مطبقة على ذاك الجسم ما بين كل اللحظات. إذا أنا الآن عارف بأن هذا الفال هو القوة الوحيدة اللي كتشتغل وهي مطبقة، القوة الوحيدة اللي مطبقة على الجسم. إذا ما بين هاد اللحظتين هادو، ما بين لحظة الانطلاق ولحظة الوصول، عارف الشغل ديال القوى. هنا قد يجب أن يكون حساب هذه ممكنا، وأيضا أن تكون السرعة عند إحدى اللحظتين معلومة. إذا نكونوا عارفين السرعة في واحد الموضع. إذا غنختار جوج مواضيع، إذا دابا أنا غنحسب الطاقة الحركية، إذا خصني ما بين هاد جوج مواضيع نكون عارف الأشغال ديال القوى اللي مطبقة على الجسم ما بين هاد الموضوعين نقدر نحسبهم. ثاني حاجة هو أنني نكون عارف السرعة في واحد الموضع، يا إما في الموضع الأول يا إما في الموضع الآخر. إذا هنا إذا خديت هاد الموضع هذا بدون السرعة ديالها فازون كتساوي صفر، أنا هادي اللي مطلوبة مني الفال فينال هي اللي مطلوبة مني، هادي اللي مطلوبة مني نحسب. إذا هذا عارف على السرعة وعارف الشغل القوى ما بين هاد الموضعين هادو، إذا نقدر نطبق مباراة الطاقة الحركية باش نلقى الطاقة الحركية في الموضع النهائي. إذا ثلاثة نحدد أس عند وصول الجسم إلى سطح الأرض. إذا هنا نطبق مبرهن الطاقة الحركية، لأن هذا هو الاختصار ديالها من طاء حاء، مبرهن الطاقة الحركية على الكرة خلال سقوطها بين لحظة الانطلاق ولحظة الوصول إلى سطح الأرض. بين لحظة دقائق الآن لحظات بين لحظة انطلاقها ولحظة وصولها إلى سطح الأرض. باش كتقوم بهاد الطاقة الحركية؟ إذا دلتا أس كتساوي لنا الشغل ديال القوى اللي خاضعة لهم. الشغل ديال هي القوى اللي كاين، كون كانت شي قوة واحدة أخرى ندير زائد الشغل القوى الثانية زائد الشغل القوى الثالثة. إذا الأشغال ديال القوى كلهم اللي مطبقين على الجسم خلال هاد الحركة هادي. إذا كتساوي لنا أس نسميها واحد ناقص أس صفر. إذا هنا نسمي أس واحد، غادي نسميها بواحد مثلا. إذا هنا أس واحد وهنا الطاقة الحركية نسميها أس زوج. إذا أس واحد الطاقة النهائية ناقص الطاقة البدئية، لأن هذه فاش غيطيح هذه هي البلاصة الأخرية وهنا كان، هنا كان وهنا غيوصل. إذا الأخرية ناقص الأولية كتساوي لنا الشغل ديال الوزن F. إذا أس واحد اش غتساوي؟ أس واحد غتساوي لنا، هادي ندوزها للجهة الأخرى هي الشغل ديال الوزن F زائد أس زوج. أس واحد كتساوي لنا الشغل الوزن تاع حسبناه هو 3.136 زائد أس زوج كتساوي لنا واحد على جوج. إذا نفكوها هي الشغل ديال الوزن طي زائد واحد على جوج ان في زيرو كار. إذا في زيرو كتساوي لنا 3.136 زائد واحد على جوج ام هي واحد هي 20 10 ناقص 3 في السرعة البدئية هي صفر، لأن نطلقنا بدون سرعة بدئية. غتجينا هي 3.136 جول. هذه هي الطاقة الحركية. الآن غادي نحددو قيمة السرعة عند سطح الأرض. للتحديد قيمة B1 سرعة وصول الكرة إلى سطح الأرض. إذا نعلم أن أس
واحد كتساوي لنا واحد على جوج ام في واحد مربع. إذا كنفتح على في واحد نطلع هذه لهنا ونقسم على ام، إذا نطلع هذه لهنا ونقسم على ام، إذا أس واحد في جوج على ام كتساوي لنا في واحد وكار. إذا غندير الجذر الآن، إذا في واحد كتساوي لنا الجذر ديال جوج في واحد في 3.136 جوج أس على ام هي 20 و10 أس ناقص 3. إذا في واحد نلقاوها كتساوي بالطريقة هذه ديالكم، في واحد غتلقاوها كتساوي 17.70 متر سكوند موازي. طبعا الآن ماذا ستكون قيمة هذه السرعة لو استبدلنا الكرة السابقة بأخرى كتلتها ام بريم كتساوي جوج ام؟ ماذا تستنتج؟ هنا غنعملو الدراسة ديالنا ونحددو القيمة ديال السرعة في حالة إذا كانت الكرة الكتلة ديالها ضعف الكتلة اللي درنا في الدراسة الأولى. إذا السؤال 4 نحدد قيمة في جوج سرعة وصول الكرة إلى سطح الأرض في حالة ام بريم لا ام تساوي جوج ام. يعني نعرف الدراسة ديالنا حسب مظاهرة الطاقة الحركية. شنو عندنا؟ أس سي هاد المرة سميها أس سي جوج ناقص أس سي صفر. الطاقة الحركية هنا غنسميها أس سي جوج. هنا في الوسط نطلع أس سي واحد فاش كانت الكتلة هي ام، الآن فاش كنصبح الكتلة هي جوج ام ضوء الضعف غادي نسميها أس سي جوج باش نفرق بيناتهم. بالنسبة للحالة البيئية غتبقى الطاقة ديالها دائما هي أس سي صفر كتساوي لنا الشغل ديال الوزن بي بريم. هنا القوة هنا نسميها بي بريم، هنا في الأول نوصلها بالرمز بي. إذا أس سي صفر كتساوي صفر. علاش؟ لأن هادي واحد على جوج ام في جوج أو كاري ناقص هنا الكتلة هي ام بريم، هنا الكتلة في الدراسة أصبحت هي ام بريم، إذا واحد على جوج ام بريم في جوج أس 8 هي السرعة باش غتوصل ناقص صفر ديالنا الجسم بارتو دون السرعة البدئية كتساوي لنا الشغل ديال بي بريم هو ام بريم في جي في اش، ام بريم في جي في اش. واحد على جوج هنا ام بريم مع ام بريم غتسمى اختزال ديال واحد على جوج ام بريم في جوج أو كاري كتساوي لنا ام بريم في جي في اش. غيتم اختزال ديال هاد ام بريم مع ام بريم هنا غتبقى عندي في اثنان أو كاري هاد الجوج ديالها إذا غتولي هي جوج جي اش. إذا في اثنان كتساوي لنا جوج في جي في اش وندخل الجذر مربع. إذا في اثنان هو هي الجذر ديال جوج 0.8 0.8 في اش هي 16 متر. التي غتلقاوها في اثنان كتساوي في اثنان كتساوي 17.70 متر سكوند موازي. إذا هاد القيمة هي توصلناها في المرة السابقة. إذا في اثنان كتساوي في واحد. شنو كنستنتجو؟ أن السرعة ديال سقوط الجسم خلال حركة السقوط الحر مكتعلقش بالكتلة. إذا نستنتجو أنه خلال السقوط الحر لا تتعلق سرعة الجسم بكتلته. إذا إذا كانت عندي سقوط حر يعني الجسم خاضع للوزن بي فقط، سواء الاحتفال أو ريشة ديال الحمام ولا ديال الدجاج، ريشة مع فيل ولحتهم في حركة السقوط حر يعني كيخضعوا للوزن بي فقط غادي يهبطوا بنفس السرعة. هادشي مكتخيلوش الآن لأن في الحركات اللي كتعرفوها نتوما هي حركة ماشي سقوط حر. إذا السقوط راه ماشي سقوط حر، علاش؟ لأن الجسم مخضعش للبي ديالو فقط، خضع أيضا للتأثير ديال الهواء ودافع الأرخميدس اللي سبقلكم شفتوها في السنة
الماضية وقوى الاحتكاك مع الهواء. إذا هنا كنهضر في هذا الشيء اللي شرنا له هنا، بأن سرعة السقوط ما كتعلقش بالكتلة فقط عند حركة السقوط الحر، وهي اللي كنديروها مثلا إلا شفتوها في مختبر في أنبوب نيوتن. واحد الأنبوب عندنا ديال الزجاج، عندنا واحد الأنبوب ديال الزجاج على هذا الشكل. هذا الأنبوب ديال الزجاج كنديرو فيه ريشة، وكنديرو فيه مثلا قطع واحد القطعة ديال الحجر ولا شي حاجة، وكنديرو فيه مثلا شي ورقة ولا مسمار ولا شي حاجة، وكنفرغوه من الهواء بواسطة واحد المضخة. هو مفرغ من الهواء، هاد الأنبوب مفرغ من الهواء، وكناخدوهم كنخليوهم حتى كيستقرو كلهم في القاع، وكنقلبو الأنبوب. كنلاحظو بأنهم كينزلو كلهم في نفس اللحظة، وفي نفس اللحظة كيوصلو للقاع. إذا السرعة ديال الجسم خلال السقوط الحر مكتعلقش بالكتلة.